قولوا لي اش ديك الحالة درتي لولدك وديك اللقطة اللي درتي لولدك. والخاوي ما عارفاش بان ولدي ديك اللحظة كان باغي غير التليفون باش يلعب، وانا ما كانش عندي التليفون، وعيطت على اللي يجي يعطيه التليفون. والسيدة المساعدة اللي عندي في الدار هي اللي خداتو بديك الطريقة ما زويناش، هي اللي هزات وجرات الولد بديك الطريقة. ولدي المعيشة اللي عايشها عودوا يجيو راقبوه مني ما كنكونش، ملي كنكون خدامه وراقبوا ولدي كي كيكون عايش. اجيو تشوفوا ولدي المدرسة فين كيقرا، اجيو تشوفوا لولدي الماكلة اللي كياكل، بلا ما نبقى نهضر بزاف ونهضر في التفاصيل. اجيو تشوفوا ولدي المعيشة اللي عايشها، اجيو تشوفوا ولدي الحنان اللي عاطيه انا واللي عاطينو عائلتي، باش تبقاو تهضروا من الخوا الخاوي وتبقاو تقولوا شي حوايج نتوما ما متاكدينش منه. حال عليه، واجي صرفي عليه، واجي صيري عليه، واجي وكلية، واجي شربيه، واجي قرية في مدارس، مدرسه زوينة و privé، واجي وكلية ماكله زوينة، واجي لبسيه حوايج زوينين، واجي صيري عليه، واجي عطية كاع داكشي اللي كندير ليه انا. مني عطيني ربي كسيده اللي تمنيتي ليا نتيا. راجلي كيتسطى على ولادي، كيحماق على ولادي، وقيلا كيبغي ولادي اكثر ما كيبغي راسو.